جماعه عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هكلمكم عن عصافير الكوكتيل وعن الاسترالي. المبتدئين باذن الله اللي ناوي يربي عصافير جديد وعايز يبدا بحاجه مريحه وسهله وتريحه يبدا بالاسترالي. تعالى اوريهم هنا الاسترالي. دي عصافير مريحه جدا وسهله جدا وبتحضن كويس وانتاجها سريع جدا. بيضها سريع، بتحضن وتطلع ولادها كويسين جدا. عصافير سهله خالص ومش متعبه. وعندنا هنا الكوكتيل الحبشي. برضو الحبشي ده اسهل حاجه في الكوكتيلات، هو سعره مش غالي قوي ومعلوش طلب كتير، بس مريح جدا وبيحضن وحنين على اولاده وبيبيض من 4 ل6 بيضات. وبرضه نفس الكلام الاسترالي بيبيض من 4 ل6 بيضات. بس عصافير مريحه وسهله، وانت كمبتدئ وعايز تتعلم ويبقى عندك غايه عصافير، او انت حابب عصافير الزينه وحابب تجيب جوز عصافير يعني تفرح بشكله وفي نفس الوقت ما يتعبكش في تربيته، انا برشح لك يا الاسترالي، يا لو انت غاوي كوكتيلات ومن عشاق الكوكتيلات تجيب كوكتيل الحبش. انا جبت لكم عليها باذن الله. انا بعمل مزرعه عصافير كبيره وهيبقى عندي جميع انواع العصافير. قريب ان شاء الله هعرض لكم فيديوهات عن انواع عصافير تانية غير دي، اعرفكم كل المعلومات عنها. بس دي كبدايه عشان اتعرف عليكم، وان شاء الله الفتره الجايه هيبقى في جديد، كل جديد باذن الله ومعلومات. انت تايهه في حاجه. وعايز اعرفكم برضو معلومه كمان، ازاي تعرف الاسترالي العصفور الذكر من النتايه، وازاي تعرف في الكوكتيل الذكر من النتايه. عندنا في الاسترالي بتلاقي منقار العصفور الذكر زي العصفور الاصفر ده في زرقان، تلاقي مناخيره من فوق كده، من فوق منقاره على طول مزرق. ده الذكر يبقى انت شايف مناخيرها فاتح زي ما انتم شايفين كده. وعندكم في الكوكتيل الذكر بيبقى وشه اصفر، انما النتايه حضرتك شايفين بتبقى وشها لون جسمها. انما ده بيبقى حجمه اكبر ووشه افتح، والخدود الحمراء دي بتبقى العيتين الحمر اللي في الخدود دول بيبقوا فاقعين قوي في الذكوره على النوتش. يا رب يكون الفيديو عجبكم، وباذن الله نتابعكم بكل جديد، واي معلومات حابينها تابعونا في التعليقات وهرد عليكم ان شاء الله.